السلام عليكم، معكم سارة في المطبخ. اليوم بدنا نحكي عن كل النقاط الأساسية اللي لازم نعرفها بس بدنا نشتري فطر طبيعي. كيف فينا نعرف إذا قرب يخرب أو نوعيته منيحة أو لا من الشكل، شو الطرق المتاحة لتنظيفه وكيف منقطعه، شو سماكة الفطر اللي لازم نستعملها للطبخ أو للسلطات، كيف بنحفظه عنا إذا بدنا نستعمله على كذا نهار وكيف بدنا نطبخه، والجواب على السؤال الشهير إذا فينا نغسل الفطر بالمي أو لا. بس بدنا نشتري فطر طبيعي، من الأفضل تكون حبة الفطر مسكرة، قوامة مش مهتري، ما عليها عفونة أو رطوبة، بيكون شكلها حلو. كل ما كانت مسكرة كل ما أحسن للطبخ للتنظيف وللحفظ. بس هيدا الشي ما بيعني إنه إذا كانت مفتوحة يعني هي خربانة، لا بالعكس، فينا نستعملها للطبخ ولكل شي، كل الطرق نفسها ذاتها، ما في شي بيتغير. بس مثل أي نوع خضرة ولا فواكه ولا أي شي منشتريه، في المنيح وفي الأحسن. وبما يخص الجزء الأسود اللي جوا الفطر، هل فينا ناكله ولا هو مضر أو مسمم؟ لهيدا النوع من الفطر واللي كمان أكتر شي منلاقيه متوفر بالأسواق، فينا ناكل الجزء الأسود وما بيضر أبدا، فينا ناكل قطعة الفطر كاملة. نحنا اللي بيهمنا بحبة الفطر بس تكون منيحة وتكون فريش وجودتها منيحة، بس نقطعها بتكون بهيدا الشكل، بتكون حبة الفطر شكلها حلو. فهون بيجي الاستثناء امتى منشيل الجزء الأسود. في حبات فطر بتكون مفتوحة بالكامل من فوق، الجزء الأسود اللي فيها بيطلع لبرا، بينزعلنا أي صوص وأي شي عم نشتغل فيه بيقلب لونه للرمادي. فبس تكون الحبة كبيرة ومفتوحة بشكل كبير، منشيل الجزء الأسود بالملعقة وبنطبخ فيه بشكل عادي. بس يفضل نشتري هيدا النوع اللي بتكون حبته جيدة، أفضل للطبخ. الطريقة الأولى، بأي شقفة مرطبة منمسح الفطر ومننظفه بشكل جيد، منشيل عليه الرمل والأوساخ. الطريقة الثانية إنه يكون عنا فرشاية، مننظف بالفرشاية، تكون طبعا خاصة للأكل، مننظف الفطر ومنشيل كل شي عليه. وأكتر سؤال بينسأل، هل منحط الفطر بالمي ولا ما منحطه ومنغسله؟ في كتير جدال على هيدا الموضوع، عالم بيقولوا عادي حطه، وعالم بيقولوا لا ما تحطه لأنه حيصير يتش معنا ويكون كتير رطب. فبعالم الطبخ الشغلة اللي بنقول عليها ما منيحة بعد سنة بتصير منيحة. الواحد هو بدي يعمل اللي بيريحه. في حال بدكم تحطوها بالماء لازم تحطوها دغري وتشيلوها دغري، بينزلوا الوسخ والرمل منها، ودغري بتنشفوها ودغري على الطبخ. هيدا الحل الوحيد اللي من خبرتي بينفع إذا بدنا نحطه بالماء. بس أنا ما بعتمد طريقة إنه نغسله بالماء، بعتمد طريقة إنه نمسحه بشقفة مرطبة. لطريقة حفظ الفطر في عدة طرق، منها بتابر وير منحط ورق، منقله للمحل اللي منجيب من عنده الورق، هو ورق البطاطا اللي منحط عليه البطاطا المقلية لينشف الزيت، نفس نوع الورق. منحط على الورق كمية الفطر، ما منخليهم كمية كبيرة كتير فوق بعضها، كمية متوسطة تحمل كمية السن أكتر من اللي موجودة بالتابر وير هون. على الفطر منحط ورقة تانية كمان، ما منخنقن خنق، يعني منحطها بشكل انه بس تيجي عليهم وتحفظها من الرطوبة. الخلاصة انه نحن بدنا نبعد الرطوبة ونحطهم بمحل بارد ليقدروا يضاينونا لوقت اكتر. الطريقة التانية، بكيس ورق منحط الفطر، كمان ما منطقله كتير، ما يكون في كمية كتير فوق بعضها، منحط بشكل معقول. نحفظ الفطر جنب بعضه ومنحطه ومنسكر عليها بشكل خفيف، ما منشد عليها، يعني ما منسكرها بشكل انه ما يفوت بقى ابدا هوا، لا هيك بشكل خفيف مثل ما موضح بالفيديو. بالبراد منحطهم بالجزء اللي رطوبة قليلة فيه، ومنحطه بهيدا الشكل، ما منحطه بالطول كرمال ما يكونوا فوق بعضهم، لا منحطه بهيدا الشكل بيكونوا جنب بعضهم. وطبعا منهم الطرق الوحيدين، انا هيدي الطرق اللي بستعملها. وكمان طريقة ثالثة، انها نتركها بالعلبة اللي بتيجي فيها الفطر ومنحطها بالبراد بجو منيح. لتقطيع الفطر منشيل الجزء الأعلى منه
ومنقلبه على القفا ومنقطعه قطع سميكة للطبخ وقطع رقيقة للسلطة. وطبعا أكيد في ناس تعمل قطع سميكة للسلطة، بس إنه نحنا لأنه ما حيزم معنا الفطر بالسلطة حيضلوا مثل ما هو، بينما للطبخ بده يقل حجمه على الطبخ فبنعمله سميك كرمال يضل عنا قوامه منيح ومش هيك مهتري، وتكون الحبة ماسكة معنا وشكلها حلو. مشان هيك منقسمها بشكل سميك للطبخ. بالمختصر نحط الفطر بس بدنا نطبخه بمقلاية عريضة، ما يكون كله مكدس فوق بعضه كرمال لأنه هو بقلبه مي كتير، ما بدنا المي طول لتتبخر. كل ما كانت المقلاية عريضة المي تتبخر بشكل أسرع ونحافظ على نوعية الفطر. الفطر منقوي عليه النار، نار متوسطة لقوية، ما بنخلي النار خفيفة، هو ما بده دقايق وبيستوي عنا. في طريقتين لنعمل الفطر. أول طريقة إنه نحطه دغري على النار من دون أي زيت، هو كتير جزء منه مي، فإذا حطيناه على النار من دون زيت حنلاحظ إنه المي حتنزل منه وتتبخر كلياتها. بعد ما تتبخر المي هون بيكون جاهز لأننا نزدله زبدة أو نزدله زيت. الطريقة الأولى إن نبخر المي بالأول، هي بتريح الراس بإنه إحنا بنرتاح منشيل المي بنرجع بعدين بنزيد أي شي بدنا إياه، نكهات وزيت وزبدة. بس كمان الطريقة التانية بتعطينا نتيجة طيبة، المهم ما نكدسهم فوق بعضهم وتكون النار قوية عليهم. وهيك بنكون خلصنا. إذا عجبكم الفيديو ما تنسوا السبسكرايب، تضغطوا على زر الجرس ليوصلكم كل جديد.